Salut, j'espère que vous allez bien. Alors في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نحاول انني نعاونكم باش تفهموا هاد الدرس ديال لا كاركتيريزاسيون ونصايب معكم ليكزارسيس كما طلبتو. دونك كوم ان اكزومبلير بحال شي مثال فقط. Alors شنو هي لا كاركتيريزاسيون؟ عندكم لا باج 200 et 201. La page 200 et 201 la fin de l'ouvrage. Donc, ce qu'il faut retenir في هذه الليسون ديال لا كاركتيريزاسيون او التمييز، كنسميوه التمييز باللغه العربيه. راه عندكم حتى في الدرس ديال اللغه العربيه الدرس ديال التمييز. سي décrire c'est consiste à attribuer des propriétés ou des caractéristiques à une personne, un objet, un lieu, etc. de manière à en donner une impression particulière. On décrit grâce à la caractérisation en utilisant divers procédés. Donc, شنو هي la caractérisation؟ كنوصفوا واحد اما شخص او لا شيء او لا مكان او لا بزاف الامور اللي ممكن نقدروا نوصفوهم. كنوصفوهم باننا كنعطيهم بعض الخصائص والمميزات لداك الشيء اللي غنوصفوه، بحيث اننا نحاولوا نخلقوا واحد لامبريسيون، واحد الانطباع خاص في هذاك اللي غادي نوصفوا ليه داك الشيء، سواء اورالمون سواء باغ ايكري. اون جينيرال دونك سواء باغ ايكري اون ديكري كنوصفوا بفضل واحد لي بروسيدي. كاين عندنا دي بروسيدي دو ديسكريبسيون. دونك بور كاركتيريزي ان اوبجي ولا اون بيرسون ولا ان ليو كنحتاجو دي بروسيدي اللي هما في هاد الطابلو هادو. لي بروسيدي اللي كاينين في لا كاركتيريزاسيون شنو هما لي زوتي بور كاركتيريزي هما هادو و لي زيكزامبل. دونك اللي بغى يزيد يفهم هاد يعني من الامثله يدخل الدرس ديال لا ديسكريبسيون لو تيب ديال لو تكست ديسكريبتيف. راني حاطه 3 الفيديوهات غير خاصين غير بلو تكست ديسكريبتيف. الفيديو الاولاني كنشرح فيه ديك الدرس، والفيديو الثاني التمارين الاولى ديال الفهم ديال الكومبريونسيون، والفيديو الثالثه ديال حاولت انني نخدم معكم واحد ليكزامبلير، واحد المثال ديال لا ديسكريبسيون. داكوغ. هنا دابا غادي نحددوا شنو هما هاد لي بروسيدي بور كاركتيريزي. دونك ديجا انا كنت شرحت لي بروسيدي وعاود شرحتهم، مازال غنعاود نشرحهم. كنت ذكرت لكم كاين لي زادجيكتيف وكاين لي كومبليمون دو نون وكاين لا سيبوردوني ريلاتيف. الوغ داكشي اللي غنحاول ندير هنا. عندنا بالنسبه لي بروسيدي دو كاركتيريزاسيون عندنا لي زادجيكتيف. كاينين لي زادجيكتيف هما الصفات كاليفيكاتيف. كاين عندنا النوع ديال ايبيتيت و اتريبيو. الفرق بيناتهم لادجيكتيف ايبيتيت هو النعت التابع لمنعوته في اللغه العربيه، هي الصفه اللي كتكون لاصقه في هذاك الموصوف اللي كنوصفوه سواء مكان ولا شخص ولا شيء. باغ اكزومبل ils vivent dans une grande ferme، كيعيشوا في واحد لا فيرم كبيره. دونك لو مو اللي هو كاركتيريزي هنا هو فيرم. غروند هو لادجيكتيف، غروند لاصقه حدا فيرم. دونك هناك هذا كنسميو ان ادجيكتيف ايبيتيت لاصق في الموصوف ديالو، لو نون كي كاركتيريز. لادجيكتيف كاليفيكاتيف اتريبيو، الصفه اللي ما كتكونش تابعه للمنعوت ديالها ولكن كتكون يعني مسبوقه بواحد لو فيرب ديتا. بحال باغ اكزومبل لا فيرم اي غروند. غروند سي ان ادجيكتيف qui est attribué le sujet la ferme. La ferme هي le sujet, le verbe d'état هو est grande. En général l'adjectif attribut qualificatif attribut كيكون عنده كيكون مسبوق دائما بواحد الفيرب ديتا، ماشي ضروري يكون être. كاين d'autres verbes d'état بحال sembler à، بحال paraître، بحال devenir، بحال كاين بزاف. كذلك عندنا باش نقدروا نوصفوا شخص ولا شيء ولا مكان كاين لو بارتيسيب باسي لو بارتيسيب بريزون. اون اوسي لو كومبليمون دو نون، راني ديجا شارحاه في لا فيديو اللي قبل ديال لو تكست ديسكريبتيف. باغ اكزومبل شنو هو لو كومبليمون دو نون؟ دونك il complète le nom, c'est-à-dire il lui donne une caractéristique, une propriété de plus pour le bien déterminer, pour le bien définir à l'autre اللي كنوصف له داك الشيء او داك الشخص او داك المكان. باغ اكزومبل هنا لو شو galoper. Donc le cheval à la crinière d'or galopait majestueusement. Le cheval à la crinière d'or galopait majestueusement.
دونك هذا كامل سي لو سوجي. هذا لو شوفال على كرينيير غالوبي هو لو فيرب داكوغ و ماجيستيوزمون سي لادفيرب. دونك فين هو هنايا لو كومبليمون دو نون اللي كيكومبليتي لو شوفال. دونك عندنا لو شوفال على كرينيير دور هذه كامله سي ان كومبليمون دو نون على كرينيير دور. لا كرينيير دور يعني ديك الشعر اللي كيكون في العنق ديال لو شوفال فيها يعني زغب يعني مذهبه. ديك الشعر اللي كيكون في لو كو لو بوا اللي كيكون عنده في لو كو مذهب. الغالوبي كيجري ماجيستيوزمون كيجري شنقولوا بفخر بحال شي واحد يعني مشهور ولا بحال شي واحد كومين مهم شي واحد اللي مهم. الوغ كومبليمون دو نون كاين عندنا الكومبليمون دو نون كيكون مسبوق بواحد البريبوزيسيون بحال دابا على كرينيير دور. كاين عندنا الكومبليمون دو نون الاولاني عندنا على كرينيير لو شوفال على كرينيير سي لو كومبليمون دو نون الاولاني هو على كرينيير ديال من ديال لو شوفال اي دور حتى هو الكومبليمون دو نون ديال من ديال لا كرينيير. لا كرينيير كي دايره ديال لور ديال الذهب. دونك بجوج بيهم هاد الكومبليمون دو نون يكومبليت لو نون كيكملوا. اذا هنا عطينا اون كاركتيرستيك لهاد لو شوفال اللي عنده لا كرينيير دور. ديك الكلمه ديك لو مو اللي بريسيدي بواحد البريبوزيسيون اللي هي هادي دو هنا داكوغ. كاين عندنا لو كومبليمون دو نون اللي كيكون سون بريبوزيسيون ما كيكونش مسبوق بحرف جر. باغ اكزومبل هنا il s'installa dans le wagon restaurant. il s'installa dans le wagon restaurant. دونك لو واغون هو لو نون لو كومبليمون ديالو هو ريستورون داكوغ. ما كاينش هنا ما عندناش هنا بريبوزيسيون ما عندناش حرف جر. والكومبليمون دو نون ماشي ضروري يكون ان ادجيكتيف. الكومبليمون دو نون يكون ان مو ان نون عادي يكون اسم حتى هو. كذلك من لي بروسيدي اللي كنديروا بهم التمييز كاين عندنا لا بوزيسيون. شنو لا بوزيسيون هو واحد لادجيكتيف اللي كيكون ابوزي اونتر دي فيرغول دو فيرغول بحال لوم ايبويزي ساسي سور لو تروتوار. الرجل اللي عيان ايبويزي المنهك يجلس على التروتوار على الرصيف. هاد لوم كومون il est épuisé. دونك ايبويزي مديرينها اونتر دو فيرغول. دونك هاد ايبويزي راه الصفه ديال من ديال لوم ولكن راها بين جوج ديال الفواصل. هذا كنسميوها لا بوزيسيون باسكو لي ابوزي اونتر دو فيرغول. اوكي عندنا بروبوزيسيون سيبوردوني ريلاتيف اللي كنت شرحتها في الفيديو اللي قبل ديال التكست ديسكريبتيف. اللي هو مثلا هنا لو شاتو كومبرون دو زيل دون لا بلوس élevée mesurée plus de 20 متر. هنا لا ريلاتيف هي هذه دون لا بلوس élevée mesurée plus de 20 متر. كيكون لا ريلاتيف مع كتكون مسبوقه بواحد برونون ريلاتيف اللي هو دون اللي غادي نشرحوه من بعد. شنو هي لا سيبوردوني ريلاتيف راكم قريتوهم في التاسع. كتكون غالبا مسبوقه بواحد البرونون ريلاتيف ولا دوطخ تيرم اللي كيعبروا على يعني ان ديك لا ريلاتيف كتكمل المعنى ديال واحد الاسم اللي قبل منها. دوزال ديك الاسم اللي قبل منها كنزيدو نوصفوه كنزيدو نحددوه. الوغ هادشي اللي كاين. دونك لا فيديو غادي تقطع لي داكشي علاش ما قدرتش انني نكمل معكم لكن غادي ندير اون اوتر فيديو اللي الوغ هنا حاولت ندير لكم واحد البحث بسيط. دونك قلت يعني درت عاودت درت تعريف واحد اخر بالنسبه للكاركتيريزاسيون. شنو هي كاركتيريزي ان نون ميز واحد الاسم سي لوي دوني اون او بليزيور كاركتيرستيك هو اننا كنعطيو مجموعه من المميزات دي كاليفيون. pour caractériser un lieu واحد المكان un objet شيء ولا un processus ولا شي حاجه on fait appel à des moyens ديال لا كاركتيريزاسيون. لي مويان دو كاركتيريزاسيون اللي هما معروفين اللي كنتو كتقراو في الابتدائي هما لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. عندنا جوج الانواع ديال لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. كاين عندنا épithète وكاين عندنا attribut. l'adjectif épithète c'est un adjectif qui est placé à côté d'un nom lequel il forme un tout اللي كيكون معاه الكل. par exemple un enfant intelligent, une voiture rapide. un enfant intelligent donc intelligent c'est un adjectif qui est collé l'enfant اللي هو كيوصفو ديك l'enfant comment il est كي داير il est intelligent. donc عطيتو الصفه هنا وديك الصفه لاصقه في ديك الاسم اللي كنوصفو هنا كنسميوه épithète. وكاين عندنا l'adjectif attribut il est attribué لواحد
اما كيكون adjectif attribut اما لواحد لو sujet ولا واحد الكومبليمون دوبجي ديريكت. par exemple l'adjectif attribut le sujet كيكون مربوط مع بعضياتهم بواحد لو فيرب ديتا. لي فيرب ديتا كاينين بزاف ماشي غير لو فيرب être. par exemple عندنا être, paraître, sembler, rester, demeurer, devenir, etc. وكان حتى la locution verbale avoir l'air. par exemple cet homme est généreux. Ce jeune homme semble courageux. Généreux, c'est l'adjectif attribut le sujet le هو homme. Par quoi? Par dès que le verbe d'état le هو être هنايا. Comment il est cet homme? Qui داير هاد l'homme? Il est généreux. Ce jeune homme semble courageux. Donc comment il est ce jeune homme? Il semble courageux. كيبان عليه أنه شجاع. اولا كيكون عندنا ان ادجكتيف اتريبي لوبجي. المهم شنو هو الادجكتيف؟ هو صفه كيوصف بها واحد الاسم. يقدر ديك الاسم يكون كيلعب دور ديال لو سوجي، يقدر كيكون كيلعب دور ديال الكومبليمون دوبجي ديريكت. باغ اكزومبل جو تروف سو فيلم انتريسون. جو تروف لقيت هذا الفيلم انه مهم. دونك جو تروف كوا؟ جو تروف لو فيلم. دونك جو سي لو سوجي، تروفي هو لو فيرب، سو فيلم كومبليمون دوبجي، انتريسون هو l'adjectif ديال من اللي اتريبيو لمن لهاد لو فيلم هذا، الكومبليمون دوبجي ديريكت. كذلك من لي بروسيدي ديال لا كاركتيريزاسيون قلنا l'adjectif épithète، l'adjectif attribut، qualificatif attribut، وكاين عندنا لا بوزي اللي قلت لكم لا بوزيسيون اللي كيكون l'adjectif اللي كيكون محصور ما بين جوج ديال لي فيرغول. وكذلك كما قلت لكم كاين عندنا لو كومبليمون دو نون. c'est un nom qui complète un autre précédé d'une préposition et qui lui attribue des caractéristiques, qui lui ajoute des caractéristiques de plus. Par exemple, la maison de mes parents est à vendre. De mes parents. La maison de mes parents. Donc حددت أن la maison ديال من de mes parents. Donc هذا c'est un complément de nom ديال من. Le nom هو هاد la maison. هذا دونك عطيت واحد الكاركتيرستيك اون بروبريتي لديك لا ميزون، زدت حددت شنو هي. كذلك عندنا لا سيبوردوني ريلاتيف. لا سيبوردوني ريلاتيف هي واحد الجمله مكموله كتعطيني صفه لواحد الاسم اللي قبل منها، لواحد لونتيسيدون كنسميوه لونتيسيدون، وكنت ديجا شرحت هذا الدرس هذا في التاسع. باغ اكزومبل l'enfant qui a des cheveux blancs est mon cousin. l'enfant طفل et mon cousin. الا قلت مثلا l'enfant et mon cousin وحيدت هذه اللي بالصفر راه يعني جمله صحيحه. هاد l'enfant هاد الطفل راه ولد عمي. ولكن الا قلت l'enfant qui a des cheveux blancs اللي عنده شعر زهر هو ولد عمي، دونك حددت بالضبط ديك الدري كي داير، يعني عطيته ميزه اكثر باش نزيد نعرف هذاك اللي كنوصف له الشخص l'enfant. داكوغ. بالنسبه لا كيسيون 1 نحاول ندير لكم بتيت كوريكسيون بالنسبه لهاد ليكزارسيس هذا بزربه وصافي. الوغ هنايا لي زيكزارسيس. ليكزارسيس نيميرو 1 نحاول انني دغيا نجاوب عليه. باغ اكزومبل هنا قالك حدد ليا شنو هما لي بروسيدي دو كاركتيريزاسيون اللي خدمنا هنايا اللي دايرين هنا في هاد ليكزارسيس. il portait un par-dessus et un chapeau usagé. il portait donc quoi? un par-dessus et un chapeau. هادو ce sont des noms جوج بهم. comment il est كي دايرين هما ils sont usagés. donc داك l'adjectif هو usagé لمن كيعود على لو شابو et le par-dessus. هذا c'est un adjectif épithète. adjectif épithète سهل باش تعرفوا ان adjectif épithète. donc كيكون placé à côté ديال داك le nom à caractériser. 2 ce sont des nouvelles stupéfiantes. ce sont des nouvelles stupéfiantes. donc stupéfiant c'est un adjectif épithète. c'est un adjectif épithète ديال من ديال هاد لي نوفيل. le guidon de ton vélo ne tient plus. guidon ديال الفيلو ديالك ما كيشدش مزيان. دونك هذا le guidon de ton vélo ne tient plus. le guidon الا قلت le guidon ne tient plus حتى هي صحيحه، ولكن حددت ديالاش de ton vélo. donc هذا c'est un complément de nom. complément de nom. il complète le nom اللي هو le guidon. il paraissait pressé كيبان عليها انها مضغوطه. pressé. donc pressé c'est l'adjectif attribut. c'est un adjectif
attribue لمن لهاد le sujet elle comment il paraissait. Donc c'est un verbe d'état. Paraissait c'est un verbe d'état بحال être كيبان عليها انها مضغوطه. Donc paraissait c'est un verbe d'état. Pressé c'est l'adjectif attribué du sujet elle. Sana, le programme de la semaine vous sera communiqué prochainement. Le programme vous sera communiqué prochainement صحيحه ولكن هاد دو لا سيمين حدد لي هاد البروغرام ديال السيمانه. دونك لان انا الفيديو ما غاديش تكمل ليا دونك حاولت انني نساعدكم باش انكم تجاوبوا تفهموا المهم الدرس. من بعد ان شاء الله غادي نحط فيديو واحد اخر لان عندي التليفون عامر بزاف. دونك غادي نحاول ان ندير لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله نصح لكم فيهم 8 ديال الاسئله ديال الصفحه 201. الله اكبر. alors bonne journée et à bientôt. الله يعاونكم.